شفت الفيديو كل شوية يتكلمون تبون كلام نسوي له بلاي. الكلام هذا وينه؟ وين الفيديو؟ وين الفيديو؟ هذا اللي تكفون بلغوا عليهم. المهم الو وين فيديو؟ الو انا يبغى فيديو. الو وين فيديو؟ المهم مني تقولون ابي الكلام. المهم انا ما ادري لو هذا يضبط ولا لا، عشان يمكن ما يضبط لان انا ما سويت سبمت صدق، بس بجرب الحين. لازم تروحون تكتبون اول شيء، تروحون على roblox.com اتوقع قالوا كذي، وبعدين تروحون تبون مثلا تبون تحذفون شيء تاخذون روبكس. ما ادري لو جو صدق ولا لا، بس انا ما اتوقع صدق. المهم انا ما ابي تجوز، ندمت اني شريت. المهم اروح اضغط عليه، اسوي لا مو شيء، اسوي كذا، اروح اسوي كوبي، اروح على roblox.com/support، اكتب اسمي الاول، اكتب الايميل مالي، اكتب يوزر نيمي اللي حاطه فيه الجيميل، بعدين اكتب البروب باي جهاز، مثلا بي سي، ماك، كروم بوك، اي شيء. انا على ايباد فاحط ايباد، وبعدين اضغط انزل تحت واضغط على الروبكس، بعدين اضغط ويب سايت ايتم، يعني اكتب مثلا هاي can I refund this search face. مثلا بقول I accidentally bought it, please can I refund it. بعدين تنزلون تحت تكتبون الويب سايت، بعدين تسوون سبمت اتوقع انا، ويقولون راح يدزون لكم بعد 3 أيام. verify, touch the couch, كنبة، couch. Okay.